بتاخد كهربا في ألمانيا جديدة. جيران ما لبالهمش، واللي يقربوا لك في ألمانيا ما لبالهمش، لكن هيتوا كي خاطر يحبوك برشا ولا نسابك وكذا واحد وكل يقولوا لك شون شون سعود كلوك فونش مبروك كهربا مزيانة. فهمتني؟ في تونس حتى معناتها من ما يقولوا لكش في وجهك، حتى ما يعرفوكش وما يعرفوك كهربا جديدة هذيك في خداك أحلى. هذا نحكي وما يعرفوك شا نحكيوش على يعرفوك ويقربوا لك و... فهمتني؟ ويتحبوا لك الخير، فهمتني؟ يحبوا لك الخير. نحكيو على اللي ما يعرفوناش وما يحبوناش وما على بالهمش بينا اصلا. قاعد في قهوه كهربا جديده اش فيها كحله الصيف هاكي بالله العظيم يدخل كوشة تجبد السخانة، خديتها بيضة وساخة هذاك تنشي قاعد كل يوم يغسل فيه، خديتها قري مش مضخمة كان خذا لون آخر خير، خديتها حمرة متاع إنسان دورو ميبون حمرة متاع إنسان ميبون تقريبا ولا كربة مرته ولا كربة أمه. اخذيت بي ام ولا مرسيدس ولا اودي ولا حاجه بلاعه مثلا سوبر ملا وحلى وحلى لو ما مش ناجحين ما يصلحوهمش هنا في القداك والله ما يبيع اللي وراه واللي قدامه ذاك التصليح والزب مش ناجحين في تونس تاع البرة هاكم تاع كياسات البرة. خذيت سيارة شعبية صغيرة الله أعلم جولف فولكس فاجن واحد هذيك بولو جولف بولو ولا خذيت أوبيل سواء كورسا ولا أسترا ولا خذيت ما نعرفش متسوبيتشي ولا فيات ولا كليو ولا اللي هي في تاسك تروسي لاندر شيء مش ناجحين يا رايت هذيك بالله والركزة تفرك بيه يا فهمت في رأيك كان مشى زاد شوية وخذا بيام ولا حاجة أفخم وكذا واحد لا لا في عبارة مثورة دي فهمت. لا مش يصبوا معك إيسانس، لا مش يقصوا لك أسيرانس لفينيات، لا مش يصلحوا معك وابنة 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 وطحين وقحب والمبنى متاع زبي هذا حتى قاسما بالله حتى بسكلة محترمة ما عندوش تلقى، وولد قحبة متاع كومنتارات وولد قحبة متاع تعليق وولد قحبة متاع بيه وعليه وزبي وكله